هذه شي وحده كدوز ال permis وما يعطوها واحد السؤال، قالوا لي هذا بايلا كان قدامك كاميو ديال السميده وموراك واحد الكاميو ديال الزيت، اش غديري؟ قالت لهم غنصوب شي طرحه ديال الملاوي. هذا واحد الولد كتفيق امه، قالت له نوض ولدي نوض نوض تمشي تخدم على راسك. قال ليها علاش غنوض نمشي نخدم على راسي؟ قالت له باش تتزوج. وقال ليها علاش غنتزوج؟ قالت له باش دير وليداتك. وقال ليها علاش غندير وليداتي؟ قالت له باش يخدموا عليك. وقال ليها علاش غادي يخدموا عليا؟ قالت له باش في التالي تبقى ناعس ومرتاح. قال ليها دابا انا غندير هاد الدورة كاملة باش نبقى ناعس ومرتاح، وانا اصلا راني ناعس ومرتاح وانتم خدامين عليا. هذه وحده قالت لراجلها، قالت له الحبيب ديالي العمار ديالي انا بغيت نموت ما بين الاحضان ديالك. قال ليها بعيد عليا البلا والباس. قالت له علاش؟ قال ليها باش تصيفطيني للحبس. واحد سولو واحد القاضي قال له علاش قتلتي مراتك من بعد 40 سنة ديال الزواج؟ قال له والله يا سعادة القاضي راه غير العجز، كل مرة كنقول اليوم نصفيها لا غدا نصفيها لا. هذه شي وحده سولت راجلها قالت له راجلي اشنو هي السياسة؟ قال ليها السياسة هي دابا انا قبل ما نتزوج بك شحال من حاجة كنت كنقول غنشريها لك وغنجيبها لك. قالت له ياه. ايوا قال ليها من بعد ما تزوجت بك شفتي شي حاجة؟ قالت له لا. ايوا قال ليها راه هي هذه السياسة. هذا واحد الجوج سرقوا واحد البنكه، ايوا ما يمشاو للدار يحسبوا الفلوس، عياو ما يحسبوا في ذاك الفلوس وما كيتلفوا، فيما كيحسبوا كيوليو يتلفوا في ذاك الفلوس، ما قدروش يحسبوها. ايوا واحد قال لصاحبو قال له مالنا حنا كاع محمقين راسنا، دابا يقولوا لنا في النشرة شحال سرقنا. هذه وحده قالت لراجلها قالت له علاش الحبيب ديالي ما كتقوليش لا يخاطيك عليا يا روحي؟ ايوا قال ليها ايه وإلا ربي استجب الدعوة. هذا واحد القسم فيه غير المكان الخير. واحد الاستاذ قال لهم فين جات اسيا؟ تقول شي واحد جاوب، واحد خديجة هي الذكية فيهم، ناضت ووراتها له في الخريطة. ايوا واحد الشويش ولا سولهم قال لهم اشكون اللي اكتشف اسيا؟ ناضوا كاملين قالوا ليه خديجة. هذا واحد التلميذ بغى يعيق على الاستاذ، قال له استاذ علاش البني كيقولوا له المعلم والاستاذ حتى هو كيقولوا له المعلم، اش من فرق بيناتهم؟ قال له ولدي ما بيناتهم حتى فرق، حنا بجوج كنتعاملوا مع الحيوط.